تفرجوا على هاي التحفة، طيره 2019، رقمها 1117861، من تفريخ البطل محمد جبار. هاي الطيرة بنت 39. الثاني ايس فيجن بنادي نجوم بغداد، الثامن سوبر ايس الماخذ 30 بسباق الدمج على 10,062 طير، وعده ثامن على 781، عده 15 على 2053، عده 20 على 2135، وعده 45 على 303 3359، والى نتائج عديدة. هذا الطير البيدي بنت مباشرة إله، يعود إلى حمام البيتر مروي على الكارلين بوكس البطل 208 الغالب بجناحه. أم هاي الحمامة من حمام الاستاف فاريت 2014، طيرة معروفة. أم هاي الحمامة خواتها سوبر ايسات بنادي نجوم بغداد، تفرجوا عليها. الطيرة بيها خلل واحد، هنا اكو رض بجناحها بس ما مأثر عليها، راح مثل ما تشاهدون بالتصوير. تفرجوا عليها، صلوات على محمد. طيرة تصعد وكل شيء ما بيها. ايضا تفرجوا باعوا هاي قدامكم، اللي ياخذها هو بعد للتبزير.